فاتوا ب niveau، niveau الاخر طول شوية على niveau تاع بوعناني. مش بوعناني فات غير ب niveau، غير ما تقلقش. dommage والله لو كان niveau شوية طويل يديها. معليش معليش. هاوليك هاوليك. يعطيك الصحة. Viva l'Algérie! 1 2 3 Viva l'Algérie! هذا مازال هذا يجري في بلاصو. ما هذا médaille d'or تاع ما بناش وشنو. هذا médaille d'or. واي! هاوليك مازالو فرحان.